الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. لا حول ولا